كون غادي تولي ندامت لما زولون صفي سوانا وغميس ست مازيغث انا فدو سوما ينوث الحالة تيغنا وثيميك سلان ديفكا وذيوان غنا ونتسيغني وثايت وراجو ذي وفور دي الماست نتمورث لا دغاتي وزوف كاي ثياكوذ توفيرت غير ثمان المدية ويتراجو ذي ذوم ألمات تمديثاكي نلثنايان غف ستانت مديث. كيونو سنتالا يزدون سعيدة يزرادي اللي تمديث ثوغالين نوكفور ذاين ديارة نسيرة مغاري مزداغة تمنطاقي لدغاي مذايان أرادي يلون صص فايلهان إذ فلاحث محمد عمراني يزنغ دنشطة. تشهد ولاية سعيدة في هذه الأيام هطول غزير للأمطار مما استبشر به السكان خير إن شاء الله، خاصة وأنه يتصادف مع أيام مباركة تشهدها بلادنا وهي أيام الحراك، وإن شاء الله العودة الميمونة لبلادنا وللخير الكبير لبلادنا واسترجاع ثرواتها وخيرها إن شاء الله. نحن سكان سعيدة نستبشر خيرا بهذه الأمطار الحمد لله اللي وجات في الموسم تاعها، وفي آخر الحمد لله كما قال لك الإنسان يستبشر خير. أنا دي غارو كزدون تيزي وزو عند اختارني مزداغة الدار ذارن دهننسن غارو سيزداك توناط على دغايمي ترانا إضمان خامان غار لغفار سويس ديس فايدي وحريش نت فلاحثة النوالي ثوريخ نصفيا بارودان. كراني سقسن كان غار ذفير خثاراني مزداغة الدار وكزدون تيزي وزو ذارن دهننسن غار توناط وفدان تهكين توفغيوين النوسي زداكيا كتو جماعني ضمانا مشيلاق. Se sont manifestés vraiment avec force et courage de faire un programme aussi joli qu'on le constate et on leur tire chapeau. Au début, on commence à les volontariats chaque vendredi. On organise un volontariat pour tout le monde. بعد au fil des temps نفاد بلي ولا ال jour de semaine إلا قنخدم إلا قنقداش parce que نسعى des projets à réaliser نسعى des sites à finir. أهيل نوسيزداغو يحفي سركان ذي ثفغيوين ما شافلات ثنايث تريريث النظمان بوخام غار الغفار سالميث صغارا ديك صندياق اللوح إوكرا بواغورن أكنت فايدين يسن ذي تفلاحث. C'est la première idée du sen باش كني نفد في درتنا ما تفض du plastique ما تفض du verre et cetera ما تفض des canettes ديال القاعه المهم سوان كوني المهم غادي دوني ثاكي هكا. donc نكر داكاكي سني في الحرم امشي تقارن امشي كي يتصرف كي يتصرف امشي كي يتصرف كي يتصرف. J'ai testé un de mes petits enfants, j'ai jeté un papier et il m'a rappelé à l'ordre. Il m'a dit papier, ce papier il faut le mettre à la poubelle, il faut pas le jeter. Donc là, on a inculqué un esprit, un savoir-faire, un comportement exemplaire. تدار تيزي وزو تفداني مزداغي سافوس ذكفوس كنات حبيب رانا غفثونات وتقيم زديث وذي قيم يسوينسن ذا سيوضو صنفار الغفار غار الزاث هالة سفايدين يس استدريم إثو الدار. أنسالي سوكزون مستغانا ماذي ثما تمنات يومي سوالا تجديث تديرن ثلاثة توشولين بوث مثلا ذي المضارع مقرب أدارفن فلاسن غرفان كخامان زدغن أنيس بن حلا يوكث جبارة ما صوتها كان ثوريخ ذكي. ذكي ذي ثقرار ثقي ثقفور تديرن ثلاثة توشولين بوث مثلا دخل جوان وخامون نسعى غلالن التوذا سندي ميرافان إيغور فانيس والسقفي سقريفي ديهلا سلموث جوان عقال نتوشوليناكي السندمي ديغلي. عائلة كاملة هنايا وحنا ثلاثة حمتي وعندنا دراري ورانا خايفين الدراري راهم في ال risque، عندنا بزاف الدروج راه بيطيح جايني في الكوزينة راه بيطيح، وزاد ولادي هنا يخرجوا في الباب خايفين الحيط يطيح عليهم ورحنا للشاف دايره سنال وجاو الحمايه المدنيه جاو la police ما دوهاش كاع فينا. كاع كلشي risque، كلشي risque هنا كلشي. كي طيح ولا نباتو قاعدين، ما يطيحنوا نباتو قاعدين. ولا نباتو قاعدين ما يطيحنوا. وهذاك الريح والاخر ولا نباتو قاعدين معاه تانيك. ما وادروش بحاجه. حنا داروا تاع الهش زوج تاع الهش حرقونا فيهم. قالنا عندكم سكنه جديده، هاك تشوف بعينك سكنه جديده كي دايره. قالت تاع الهش جوج خطرات هنا قال لك ما عندكم سكنه جديده. ذاكي ولاش ذا شو قوم كنيس. إغرفان قريبة درافن والمضرة لدغاغا في قرداني قد تعديان ذاك فردان وتيغني ونقي ذاين دي سفقاناني ثاذيانت. ثلاثة خاوة هنا تسمى كاع مرتباتين هنا سامي شي بني رحمة وكاع خلانا مرتباتين هنا شي بني خرج بقينا غير حنا دوك اللي طاحت علينا دروك حنا دوك مي طاحت علينا الدراري يدخلوا لنا بلاد خويا هنا ولاد خويا هنا كاع يلعبوا في الدار هادي يلعبوا داخلين خارجين دوك est-ce que من طاحت علينا كيما est-ce que تقول خلوا ولادنا الداخل كيما هكا. عقلا توشولين كيغ السرمان وكان أدفن ثفراث صغور امضبران ثعنا ثمسات إوا كان ثنيد السكسان يريفاسن الموت. ثقلا نسال نسمازيغ ترتي مليلي.